بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عفوا، كما كنت تكلمت معكم، هذا الفيديو موجه لطلبة الماستر سنة أولى إلكتروميكانيك. الفيديو هذا راح نتحدثوا فيه على لو ميني بروجي اللي راح تخدموه، نفهمكم كيفاش تخدموه واش تخدموا فيه، ثم انتم ما عليكم الا تشوفوا الفيديو هذا الى النهايه وتخدموا الخدمه المطلوبه منكم. هذا الميني بروجي راح يكون هو في نفس الوقت ليكزامان وهو في نفس الوقت لو تي بي تاعنا. راح يكون فيه دو بارتي، اون بارتي تيوريك، اون بارتي نقدروا نقولوا موديليزاسيون اي سيمولاسيون. علاش درت فيه دو بارتي؟ باش تفهموا. درت فيه دو بارتي باش نحاول نحثكم ونحفزكم باش تتعلموا الماكسيموم. اذا راح نديروا لا موديليزاسيون اي لا سيمولاسيون دو لا ماشين اسينكرون. اون بروميير بارتي راح تكون تيوري سو 100 بوين على 100 نقطه، ثم في الاخر نهبطوها على 20. واش يكون فيها هذا لا بارتي؟ لازم تحكي على لو برينسيپ دو فونكسيونمون دي ماشين اسينكرون، مبدا اللي تمشي به لي لوا دو الكترومغنيتيزم اللي تعتمد عليهم لا ماشين اسينكرون باش تمشي، مثلا اللي هما لا لوا دو فاراداي ولا فورس دو لا بلاس، صح؟ وتعطوني لي كونستيتيون تاع لا ماشين، ستاتور، روتور، اذا كان روتور بوبيني، اذا كان روتور راكاج، لو بوبيناج كيفاش يندار، كل ما يتعلق بالكونستيتيون نتاع لا ماشين. ايضا وين نستعملوا دومين دوتيليزاسيون، وين نستعملوا لي ماشين اسينكرون. وماذا بيا ننبه قبل ما نافونسي لتحت، ما تروحش دير في كل تيتر دير لي 20 صفحه، لا، دير حاجه خفيفه. انا ماذا بيا من البروجي كامل ما يفوتش لا بارتي تيوريك وحدها، ما تفوتش 7 10 باج ماكسيموم، تقدر دير فيها 5 6، المهم ما تفوتليش 10 باج، حاجه خفيفه برك. دومين دوتيليزاسيون ديرو مطات، دونك هذه تدي لك يا ربي 5 ليني، دير دي تيري وين نستعملوا لي ماشين اسينكرون، في فونتيلاتور، في لي بومب، وتمت في لي سونسور، وين يعني المجالات اللي نستعملوا فيهم دي ماشين اسينكرون. تعطيني لي زافونتاج لي زانكونفينيون. بيان سور عندي بليزيور تيب دو ماشين، مثلا موتور ا كورون كونتينيو عندي لا ماشين اسينكرون، عندي لو سينكرون. اذا عندي كل وحده فيهم عندها مزايا وعندها سلبيات. ما هي المزايا تاع لا ماشين اسينكرون اللي تحفزني وتخليني نستعملها؟ المهم لي زانكونفينيون اللي لازم ناخذهم بعين الاعتبار، النقائص نتاعها. ايضا لي تيب تاع لي ماشين اسينكرون اللي كاين، عندنا ماشين اسينكرون اكاج دو كولاي قفص استنجاب، يعني اروتور اكاج دو كولاي، وعندي اروتور بوبيني. عندي واحد اخرين، عندي لي ماشين اسينكرون دوبل ايتوال، عندي دوبل اليمونطاسيون، عندي انواع. نتوما ديروا بحث وتكتبوهم. لو بوين 6 مهم بزاف ونحاسبكم عليه ونسقسيكم عليه، اللي يشوف الفيديو راح يركز على النقطه هذه، واللي ما يشوف الفيديو راح يبان. يعني في الفيديو هذه نمد دي موكلي نعرف من بعد شكون شاف الفيديو وشكون اللي ما شافش الفيديو. لا بلاك سيناليتيك لازم تعرف تقراها، وانتظروها سؤال. اي واحد راح نسقسيه كاع في 100 في 200 5000 يعقبوا 5000 واحد، كلكم راح نسقسيكم نقول لك قرا لي لا بلاك سيناليتيك، ونبعثكم هنايا باش نسهل لكم باش تعلموا تقراوها. ندير كور فيديو في اليوتيوب، في الكور تاع ماشين اسينكرون تلقاو فيديو يهضر على لا بلاك سيناليتيك، نحبكم تفهموها مليح ونسقسي عليها. واش شرحت ثما كاع نقدر نعاود نسقسي عليه، وقادر نسقسي غير على هذه، وقادر نسقسي حاجات اخرين. المهم هذه فيها هذا 6 بوين لازم تعلموه. عشان كي تخرج للاندستري لازم تعرف تقرا بلاك سيناليتيك تاع الموتور. تحب تبدل الموتور لازم تقرا لا بلاك سيناليتيك تاع القديم وتروح تجيب واحد كي هو. تحب تموديفي، تحب دير حاجه، لازم دير هذه الامور. هذه هي النقطه السادسه اللي حابكم تعلموها. ايضا لو 7 بوين كريتير دو شوا دي موتور اسينكرون. ايضا عندي كور فيديو في اليوتيوب يحكي على القضيه هذه في الكور تاع لا ماشين اسينكرون، وهذه ايضا ركز عليها. كيفاش تخيلوا الماشين؟
كيفاش خطوات المعايير اللي تراعيهم لما تختار اون ماشين. لا الشارج اللي راح تدورها، الارتفاع اللي تخدم فيه، الحراره اللي تخدم فيها، هذه ميليو فيه الغبار كيما زعما يخدم ان موتور، ايماجيني يخدم في الكارير بلاصون فيها الحجر فيها كذا منا. دونك نحبكم مثال نقدر تركزوا عليها وتلقاو فيديو في اليوتيوب في الكور تاعي فيها. لو بوبيناج دي موتور اسينكرون، المبدا تاع البوبيناج كيفاش ينصار، انواع لي بوبيناج اللي كاينين تذكرهم برك ديتيلي. قلت لك يهمني تكون عندك ثقافه باش كي تخرج للاندستري تكون عندك ثقافه مليحه تقابل بها، او هذه دنيا تخدم في اون يوزين وين يخدموا لي موتور، تعرف لي تيب دو بوبيناج. ايضا ممكن تخدم في سيرفيس مينتونونس، دونك ماذا بيا تعرف لي ديفايونس الاكثر شيوعا في لا ماشين اسينكرون وبعض اساليب الصيانه. ايضا هذه نقطه مهمه. كيفاش تبروتيجي لي موتور نتاعك، لي رولي، لي ديجونكتور، لي فيزيبل، هذو كلهم نحتاج تعقب عليهم باش تكون عندك ثقافه. انا حابكم تعلموا، مش نزيركم لمصلحتكم باش تعلموا، مانيش نزير باش نضركم. هذو كلهم مركز عليهم لانه ادنى ثقافه كي تروح للاندستري تكون تعرفها مينيموم، ماشي ديال حاجه علم كبير ولا ثقافه. ولي ديماراج ايتوال تريونغ، ديماراج بار ريزيستانس روتوريك ستاتوريك، مهم لي بروسيدي دو ديماراج هذو ايضا مينيموم تعرفوهم. اذا هاد لا بارتي تيوريك راهي على 100 بوين، هذه كلها تجيكم في واحد ديباج. بعد ما كملنا هذه النقطه نحبس الفيديو ونرجع لكم. علاش؟ لانه ماذا بيا لي فيديو يكون قصار باش تقدروا تتبعوهم. دونك حتى تشوف الفيديو هذا الاول باش تخدم لا بارتي تيوريك، ما نشافش حاجات فيه 10 ولا ربع ساعه ولا، ثم هكذا نقسم الفيديو نتاعي. اذا نحبس الفيديو ونرجع لكم.